صباحكم بالخير ونهاركم زين. واليوم مش نوريكم القضية اللي قضيناهم من السوق الأسبوعية. اليوم السوق متاعنا بالأربعة، خذينا المعدنوس، خذينا تبارك الله هاك الفقوس شو محلاه يجي في سليطة، طماطم شوك الكعبة تبارك الله شوك الزي محلاها ومزيانها، فلفل كيفاش يلمع محلاه، فلفل بلادنا اللي يقولك خيرات بلادنا، بطاطا، القراع، قراع هذايا متاع صيفي متاع الصيف، البصل، وخذينا شوية سردينة. واليوم مش نقول لكم وحكيكة طماطم ما ننسوهاش عاد. واليوم مش نقول لكم شنو دبرتنا اليوم، مش نعملوا مع بعضنا شكشوكة بصل، ومش نعملوا حوت مقلي وكعبات بطاطا مقلية. بتبيع المكونات معروفة، هي فلفل، طماطم وبصل. هاي نمشيو مع بعضنا ونحضروا الشكشوكة متاعنا. بسم الله، بسم الله. حطينا نقلية كريمة فلفل، نحط البصل. الكمية دي على شكشوكة بصل، معناها نحط بصل اللي عم بيه. حطيت 4 ولا 5 روس بصل، نخليه حتى يتقلى ويصفاره. فلفل توش نضيف الفلفل الاخضر، حركوه كذلك ونخليه يتزبل زاد، تجيبوا حدا وحدا. توش نضيف الطماطم كالعادة ونخليها تتقلى زاد تتذبل. خففناها وحدها، شوف المنظر محلاه والله. حطينا الحوت يتقلى، فوحناه كان بالكمون والملح المرة ديك. هاو زبدة الطماطم بالباهي، شوف المنظر محلاه. بربي ما تجيكمش كانها لوحة هوني زيتية محلاها، ها لوحة فنية اللي يقول لك برشا ناس يعلقوا عليها الكلمة دي، نعرف. راه نضيفوا تو الطماطم هذه، حطيت زوج مغارف. الأحمر، فلفل أكحل، ملح، ونحركوها. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. بارك الله على خيرة ربي، ربي يدومها علينا إن شاء الله، النعمة علينا وعليكم. شو تبارك الله، تبارك الله. السلطة، الدلاع، شكشوكة البصل، بطاطا مقلية وحوت مقلي. اللهم صل على النبي. أحسن ما تاكل في الصيف، أكلة خفيفة محلاها. وتو نقول لكم ربي معاكم وباي باي، وإن شاء الله في فيديو جديد. يا ربي إن شاء الله يعجبكم هذايا الفيديو، عملوا لي لايك وتعليق.